هذا هو الجزء الأول من درس الطاقة. لما يكون عندي صندوق موضوع على الأرض وبذلت على هذا الصندوق قوة، هذه القوة حركت مسافة معينة، فأقدر أقول أني بذلت شغل على هذا الصندوق. فإذا الشغل W من كلمة work هي القوة ضرب المسافة. لكن شنو هي وحدة الشغل؟ وحدة القوة هي نيوتن، ووحدة المسافة هي متر. نيوتن ضرب متر يعطيك وحدة جديدة اسمها جول. هذه هي وحدة الشغل. نقدر نستنتج الوحدة هذه بطريقة ثانية. احنا نعرف ان القوة هي الكتلة ضرب التسارع. باخذ هذا وبعوض فيه هني، راح اقول ان الشغل يساوي الكتلة ضرب التسارع ضرب المسافة. وحدة الكتلة كيلوغرام، وحدة التسارع متر على مربع الثانية، وهني متر، هني الأس واحد وهني الأس واحد، فأثناء الضرب راح نجمع الأسس، فراح نقول أن الشغل يساوي كيلوغرام ضرب متر تربيع على مربع الثانية، وكل هذا راح يعطيني أيضا جول. الحين هذا القانون في حالة إذا كانت القوة قوة ثابتة constant force. فعلى سبيل المثال إذا كانت القوة هذه 2 نيوتن طول هذه المسافة، فهذه القوة قوة ثابتة. لكن ممكن أني أدفع الصندوق مسافة طويلة وبعدين أخفف من قوة الدفع لأني تعبت على سبيل المثال، فالطاقة اللي قاعد أنقلها للصندوق تغيرت. فأيضا أقدر أقول أن الشغل هو التغير في الطاقة. هذا إذا كانت القوة المبذولة على الصندوق ليست قوة ثابتة. وبما أن وحدة الشغل هي جول وهذه معادلة، فالطرف الأيمن لازم يساوي الطرف الأيسر، فهني جول، ووحدة الطاقة لازم تكون جول. على فكرة الدلتا يعني تغير. إذا نبي نعرف الطاقة راح نقول أن الطاقة هي القدرة على بذل شغل، وهذا واضح من هذا القانون. في شيء لازم تعرفه، أن الطاقة مو بس صورة واحدة، لكن لها أكثر من صورة، وممكن أن هي تنتقل من جسم إلى آخر. مثل في هذا المثال انتقلت مني أنا اللي أدفع الصندوق إلى الصندوق فحركته مسافة معينة. فلنفرض أن في سيارة قاعد تتحرك بسرعة معينة، وبما أنها هي تتحرك فراح تمتلك طاقة معينة. الطاقة هذه اللي يمتلكها الجسم المتحرك نسميها طاقة حركة kinetic energy. فإذا هذه السيارة بما أنها هي تتحرك تمتلك طاقة، وهذه الطاقة نسميها طاقة حركة. وفلنفرض أن أحد المشاة فجأة نزل على طريق السيارة وأصبح فجأة أمام السيارة، راح يصير حادث، وأن هذه السيارة راح تصطدم بهذا الشخص وتقذفه مكان بعيد. ليش؟ لأن الطاقة انتقلت من هذه السيارة، من هذا الجسم المتحرك إلى هذا الشخص، فسببت له ضرر. فلنفرض أن هذا السائق توقف من شدة الصدمة. السؤال بعد ما وقف السائق، هل له طاقة حركة؟ بما أن الجسم هذا وقف، فإذا طاقة الحركة له صفر، ليس له طاقة حركة. نستنتج من هذا أن أي شيء واقف أو ما يتحرك فإنه لا يمتلك طاقة حركة. وهذا الشخص انقذف بعيد لأن الشغل أصبح مبذول من السيارة على الشخص. وإحنا قلنا من قبل أن الشغل هو التغير في الطاقة، وطاقة الحركة هي شكل من أشكال الطاقة. فأقدر أستبدل هذا وأقول أن الشغل هو أيضا التغير في طاقة الحركة. سرعة السيارة أيضا تأثر على الحادث، فالسرعة هي من نتائج بذل الشغل على جزء معين من هذا الكون، مثل هذا الشخص المدعوم من السيارة واللي طار مكان بعيد. فطاقة الحركة تتناسب طرديا مع السرعة، لكن مع مربع السرعة. شو يصير إذا السائق تحرك بسرعة أكبر؟ أكيد راح تكون لا طاقة حركة أكبر، لأن التناسب بين طاقة الحركة والسرعة تناسب طردي. لكن إذا اصطدم بهذا الشخص راح يتضرر أكثر من
الحالة الأولى اللي شرحناها. ليش؟ لأن زادت السرعة وبالتالي زادت طاقة الحركة، وإذا راح تنتقل هذه الطاقة الكبيرة من السيارة إلى هذا الشخص فيتضرر أكثر من قبل. فممكن هذه الطاقة الكبيرة ما يقدر يتحملها الشخص فتسبب له الموت بدال الضرر في الحالة الأولى. لكن في ملاحظة أبي أقولها، أن السيارة لما تصطدم بالشخص راح تبطئ من حركتها لأن فقدت جزء من الطاقة. هذا الجزء من الطاقة وين راح؟ راح إلى الشخص هذا المدعوم الضحية. لكن هل الكتلة لها علاقة بطاقة الحركة؟ إذا يبنى شاحنة وهذه الشاحنة اصطدمت بهذا الشخص أكيد راح يتضرر أكثر من السيارة الصغيرة. فطاقة الحركة أيضا تتناسب مع الكتلة. الحين خلينا نستنتج قانون طاقة الحركة. احنا قلنا من قبل أن طاقة الحركة أيضا تتناسب مع مربع السرعة. نحط هذيل الاثنين مع بعض، نقول أن طاقة الحركة تتناسب مع كلا الكتلة ومربع السرعة. إذا نبي نشيل علامة التناسب ونحط يساوي لازم نحط ثابت. فطاقة الحركة تساوي هذا الثابت اللي أنا الحين ما أعرفه ضرب الكتلة ضرب مربع السرعة. العلماء عرفوا أن هذا الثابت هو نص، فإذا طاقة الحركة هي نص الكتلة ضرب مربع السرعة. فإذا طاقة الحركة هي نصف كتلة الجسم المتحرك بمربع السرعة اللي يتحرك فيها. إذا تبي تحطه بمثلث راح نحط طاقة الحركة فوق وتحت نص الكتلة ضرب مربع السرعة. يصير تبدل بين الاثنين لأن الضرب عملية إبدالية، ويصير تحط النص مع الكتلة أو مع مربع السرعة ما راح يفرق لأن مثل ما قلت أن الضرب عملية إبدالية. خلنا ناخذ هذا المثال. جسيم كتلته 0.6 ويتحرك بسرعة 3 متر على الثانية، فما هي طاقته الحركية؟ أول شيء خلنا نكتب المعطيات. الكتلة هي 0.6 كيلوغرام والسرعة 3 متر على الثانية، وبما أن الجسم يتحرك فراح نستخدم قانون طاقة الحركة. فنص الكتلة بمربع السرعة، فنص الكتلة 0.6 كيلوغرام والسرعة 3 متر على الثانية ولا ننسى الربع. فهذا راح يعطيني الجواب 5.4. بما أنه هي طاقة فنقول جول. فإذا تبي تخلي القانون هذا في مثلث والناس يحبون المثلثات، الكي اي فوق نص ام والفي تربيع تحت. احنا نبي الكي، فراح نشطب هذا وراح نقول ان طاقة الحركة تساوي نص الكتلة بمربع السرعة اللي يتحرك فيها. إذا رجعنا إلى مثال السيارة والضحية، لما توقفت السيارة بعد الحادث هل تمتلك أي نوع من الطاقة غير طاقة الحركة؟ قلنا أن طاقة الحركة راح تكون 0 لما الجسم المتحرك يكون واقف، لكن هل لها أي نوع ثاني من الطاقة؟ إذا كان السائق غير محترم راح يكمل طريقه ويتحرك بعد الحادث. السؤال من وين ياب هذه الطاقة؟ أكيد راح تقول لي من البنزين. فالبنزين يمتلك نوع معين من الطاقة اسمها طاقة الوضع أو طاقة الجهد. فطاقة اللي يمتلكها البنزين لأن هي تمتلك جهد وقابلية أن هي تتحول لطاقة ثانية، في هذه الحالة طاقة حركة لأن الجسم راح يتحرك، فنسميها طاقة الوضع أو طاقة الجهد. وطاقة الجهد نرمز لها بالرمز PE من كلمة potential energy، وهذه في منها أنواع راح نتناولها بعد شوي. فإذا لما يكون الجسم واقف السيارة ما تمتلك طاقة حركة، وإذا كان فيها بنزين هذا معناته أنها تمتلك طاقة جهد أو طاقة وضع. هذه الطاقة لها قابلية أن هي تتحول إلى طاقة ثانية، مثل في هذه الحالة إذا حرك مرة ثانية راح تتحول إلى طاقة حركة. ما هي صور طاقة الوضع؟ أول صورة مثل المثال اللي تو شفناه، طاقة وضع كيميائية مثل اللي مخزنة في الوقود، وأيضا اللي مخزنة في الطعام تعتبر طاقة وضع كيميائية. أيضا عندنا طاقة وضع اسمها طاقة الوضع الجاذبية،
لأن الجاذبية داخلة في الموضوع. وفي عندنا طاقة مخزنة في أنوية الذرات اسمها الطاقة النووية، هذه تستخدم في صنع المتفجرات أو صنع المفاعلات النووية. وعندنا طاقة مخزنة في السبرينج أو النابض اسمها طاقة الوضع المرونية. فهذه هي صور طاقة الوضع. طاقة الحركة أيضا في منها صور، في منها طاقة ضوئية، لأن الضوء إذا تحرك راح يمتلك طاقة. وطاقة حرارية، إذا سخنت الماء على سبيل المثال وتحركت جزيئاته فهي تمتلك أيضا طاقة. وطاقة ميكانيكية، مثل المثال اللي شفناه في حالة السيارة والضحية. في بعض أنواع الطاقات ممكن تكون طاقة وضع أو طاقة حركة، مثل الطاقة الصوتية أو الطاقة الكهربائية، فممكن نعتبرها طاقة وضع أو طاقة حركة على حسب المثال اللي يأتي فيها. فلنفرض أن في شخص من كثر ما درس فيزياء قرر أنه ينتحر، قرر أنه يقط نفسه من فوق، فصعد إلى أعلى البيت عشان يقط نفسه. فهو صعد عشان يستخدم حقيقة أن الجاذبية تسحب الأجسام ناحية الأسفل، فراح يوقف المنتحر هذا على سطح البيت المكون على سبيل المثال من طابقين. إذا سألتك سؤال هل طاقة حركة؟ لأنه هو واقف ما قاعد يتحرك أعلى سطح البيت فليس له طاقة حركة. لكن في نوع ثاني من الطاقة مخزن في جسمه نتيجة ارتفاع عن سطح الأرض وتأثير الجاذبية عليه. هذه الطاقة قادرة على أنها تتحول إلى طاقة ثانية فاسمها طاقة الوضع، ولأن الجاذبية داخلة في الموضوع فاسمها طاقة الوضع الجاذبية. فلأنه هو مرتفع عن سطح الأرض فالطاقة هذه موجودة كامنة في جسم الشخص المرتفع، وطاقة الوضع هذه الجاذبية أكبر ما يمكن لما يكون هذا المنتحر عند أقصى ارتفاع، فهي في هذه الحالة أكبر ما يمكن. الحين هذا الشخص المنتحر إذا قط نفسه من فوق، طاقة الوضع هذه راح تتحول إلى طاقة حركة. فلاحظ أن هذا الشخص قاعد يتجه ناحية الأسفل، فالارتفاع قاعد يقل وبالتالي طاقة الوضع قاعد تقل وسرعته في نفس الوقت قاعد تزيد، فطاقة الحركة قاعد تزيد. فكأن الطاقة قاعد تنتقل من طاقة الوضع وتتحول إلى طاقة حركة، وهذا هو المقصود بطاقة الوضع، هي الطاقة القابلة أن هي تتحول لشيء ثاني. فإذن وهو في هذه الحالة طاقة الوضع قاعد تقل لكن طاقة الحركة قاعد تزداد. متى تكون طاقة الحركة أكبر ما يمكن؟ فلنفرض أن هني سطح الأرض، طاقة الحركة أكبر ما يمكن قبل ما يوصل ويصطدم بالأرض بشوي. ليش؟ لأنه راح تكون لأعلى سرعة. ومتى تكون طاقة الوضع أقل ما يمكن؟ اللي هي في هذه الحالة طاقة الوضع الجاذبية أقل ما يمكن أيضا قبل ما يصطدم بالأرض بقليل. ليش؟ لأن ما راح يكون في ارتفاع. الحين فلنفرض أنه هو اصطدم بالأرض، شنو هي حالة طاقة الوضع وطاقة الحركة؟ لأن الجسم بعد ما اصطدم بالأرض ما قام يتحرك فطاقة الحركة تساوي صفر وما في ارتفاع، وطاقة الوضع الجاذبية أيضا تساوي صفر. فطاقة الوضع صارت صفر لأن الجاذبية ما تقدر تسحب الجسم أكثر ناحية الأسفل، وأيضا لأن ارتفاع هذا الجسم عن سطح الأرض يساوي صفر، فما في ارتفاع وبالتالي الجاذبية ما تقدر تأثر عليه. نستنتج أن طاقة الوضع الجاذبية ويسمونها أيضا طاقة الوضع التثاقلية أول شيء تعتمد على وزن الجسم. فالوزن عبارة عن قوة ونرمز لها بالرمز W، وفي بعض الناس ترمز لها بالرمز FW، لكن الW هذه تختلف عن الشغل، هذه من كلمة weight. الوزن هو عبارة عن الكتلة ضرب الجاذبية. ثاني شغلة تعتمد عليها طاقة الوضع التثاقلية اللي هي الارتفاع. فإذا لا ننسى أن الارتفاع هذا
أيضا يأثر على طاقة الوضع الجاذبية. وإحنا حطينا دلتا اتش وما حطينا اتش لأن ارتفاع الجسم بالنسبة لشيء آخر. الشيء الآخر هذا نسميه المستوى المرجعي، في هذه الحالة سطح الأرض. شنو هو المستوى المرجعي؟ المستوى المرجعي اللي يكون في طاقة الوضع الجاذبية تساوي صفر. الحين خلينا نحاول نستنتج القانون. احنا قلنا من قبل أن الشغل هو حاصل ضرب القوة ضرب المسافة، وقلنا أيضا أن الشغل يساوي التغير في الطاقة، وقلنا أن القوة تساوي الكتلة ضرب التسارع. لكن بما أن هني القوة هي قوة الوزن والحركة على المحور الصادي، فراح نستبدل التسارع بتسارع الجاذبية الأرضية. فهني خلونا نحط F وتحت Y، فخلونا نستبدل. راح نقول أن الشغل يساوي mg، ونستبدل الدي بال H، فراح نحط H لكن نحط قبلها دلتا، لأن قلنا في حالة طاقة الوضع الجاذبية ناخذ بالاعتبار شيئين، شيء بالنسبة حق شيء آخر اللي هو المستوى المرجعي. الحين الشغل قلت أنه هو يساوي التغير في الطاقة، وطاقة الوضع الجاذبية هي أيضا طاقة، فأقدر أقول أن التغير في طاقة الوضع الجاذبية يساوي mg دلتا H. فإذن احفظ هذا القانون. الحين هذا القانون أيضا أقدر ألعب فيه، بما أن الام جي هي عبارة عن قوة الوزن، فإذن أقدر أحط اف دبليو ضرب دلتا اتش. يمكن البعض يسأل ليش حطينا دلتا اتش؟ عشان ناخذ بالاعتبار موضع الجسم بالنسبة للمستوى المرجعي. الحين شو يصير لو راح هذا المنتحر وأسقط نفسه من بناية عبارة عن 3 أدوار؟ أول شيء نلاحظ أن الارتفاع زاد عن سطح الأرض اللي هو في هذه الحالة المستوى المرجعي، فالدلتا اتش صارت كبيرة، فإذن طاقة الوضع التثاقلية وهو فوق هي أكبر ما يمكن، وأيضا زادت عن الحالة الأولى، لأن الجسم هذا في حالة سكون فطاقة الحركة تساوي صفر. هذا الشخص إذا أسقط نفسه من فوق طاقة الوضع راح تتحول لطاقة حركة، ولأن هي كانت أكبر من قبل فالسرعة راح تكون أكبر من قبل، راح يسقط بشكل أسرع من قبل، ولما يرتطم بالأرض راح يتضرر أكثر من قبل، وطاقة الحركة تكون أكبر ما يمكن. قبل ما يصطدم بالأرض قليل طاقة الوضع أقل ما يمكن قبل ما يصطدم بالأرض بقليل، لأن ما في ارتفاع، ولأن الجاذبية ما تقدر تسحب الجسم أكثر من قبل. لكن في حالة ارتطامه بالأرض هو في حالة سكون، وبالتالي طاقة الحركة تساوي صفر وما في ارتفاع، وطاقة الوضع الجاذبية أيضا تساوي صفر. على فكرة احنا نحط حرف جي تحت لأن من كلمة جرافيتي يعني جاذبية، فلاحظ أن طاقة الوضع الجاذبية دائما تتعلق بجسمين متفاعلين أحدهما بالنسبة إلى الآخر. أخذ هذا المثال: قام علي برفع أثقال من على الأرض إلى أعلى رأسه، وكان طول علي 2 متر، أما كتلة الجسم المرفوع 5 كيلوغرام. احسب الطاقة اللي يمتلكها الجسم المرفوع وما هي نوعها. أول شيء خلينا نكتب المعطيات. الكتلة 5 كيلوغرام، الارتفاع 2 متر، يبي نوع الطاقة ويبي قيمتها. خلنا نرسم. هذا هو سطح الأرض، هذا علي، وعلي شايل أثقال. كتلة هذه الأثقال 5 كيلوغرام، طول علي 2 متر. الحين إذا قام علي وترك الأثقال إيش راح يصير فيها؟ أكيد راح تسقط ناحية الأرض. فهذا النوع من الطاقة هي طاقة وضع، لأنها تقدر تتحول إلى طاقة أخرى اللي هي طاقة حركة، وطاقة وضع جاذبية، لأن الجاذبية هي اللي أثرت على الجسم وسحبته ناحية الأسفل، فهذه عبارة عن طاقة وضع جاذبية. الحين إذا تبي تحط القانون هذا بمثلث، راح نحط طاقة الوضع الجاذبية فوق، وتحت الكتلة ضرب الجاذبية ضرب
الارتفاع. لاحظ أن المستوى المرجعي هو سطح الأرض، لأن سطح الأرض تكون طاقة الوضع الجاذبية فيه تساوي 0، وإحنا قلنا من قبل أي دلتا يعني النهائي ناقص الابتدائي. فالارتفاع النهائي هو هني اللي هو مترين، أما الابتدائي اللي هو عند المستوى المرجعي اللي هو 0. فخلونا نحط القانون، هو يبي طاقة الوضع، فراح نقول أن طاقة الوضع هي حاصل ضرب الكتلة تسارع الجاذبية بالتغير بالارتفاع 5 كيلوغرام ضرب الجاذبية حفظ 10 متر على مربع ثانية ضرب اللي هو الاتش فاينل ناقص الاتش انيشيال النهائية ناقص الابتدائية. خلينا نعوض 5 كيلوغرام نفس ما هي، 10 متر على مربع ثانية نفس ما هي، النهائية اللي هي مترين ناقص الابتدائية اللي هي 0. حط كل هذا بالآلة الحاسبة، طبعا هني الوحدة متر راح يعطيك 100، ولأن هذه طاقة فنقول عنها جول. الحين إذا كان يبي بالكيلو جول ايش راح نسوي؟ احنا نعرف ان الكيلو هو عبارة عن 1000، فعشان احول من كيلو جول الى جول شيل الكي وحط مكانها 1000، وراح اضرب، لان الشيء الكبير اذا ضربته يتحول الى شيء صغير، واذا العكس راح اقسم على 1000. فاذا نحن نبي نحول من جول لكيلو جول فراح اقسم على 1000، فراح اقول تقسيم 1000 هذا راح يعطيني 0.1 كيلو جول.